السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وفي احسن حال. اهلا بيكم في قناتي، قناة نانا فضل متخصصة للتورت والجاتوهات. النهارده ان شاء الله جايبه لكم شوية مشتريات كده هنشوفها مع بعض واعرفكم الاسعار اللي كل يوم بتزيد يوم عن يوم. تابعوا معايا الفيديو لحد الاخر، واتمنى اللي مشتركش في القناة يشترك فيها ويفعل زر الجرس على كلمة الكل عشان كل ما انزل فيديو يوصلكم كل جديد. ومتنسوش كده تشجعوني باللايك الجميل بتاعكم. قبل ما نبدأ الفيديو يلا نصلي على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أول حاجة جبت ربع كيلو ملبس شوكولاتة وملبس سادة اللي هو المارتيزر. جايبة ربع كيلو ب19.5، ده ب19.5، وبرده الأبيض ب19.5، السعر موحد في الاتنين. تمام، أنا جايبة نص كيلو. جايبة كمان ده كاكاو خام غامق اللي هو الكاكاو الأسباني، ده أنا بفضل النوعية ديت ربع كيلو ب45 جنيه. طبعا أفضل نوع اللي هو الأسباني. كده جايبة ربع كيلو. جايبة كمان ده جيلي مانجا، ده برضو نص كيلو، جايباه ب40 جنيه. طبعا الأسعار كلها غليت عن الأول بكتير. جايبة برضو ده مربى حليب، الكمية ديت نص كيلو ب40 جنيه. مربى حليب المتحدة، طبعا المتحدة معروفة. ده كده ب40 جنيه نص كيلو. تمام، هنيجي كمان هنجيب ده جل تلميع اللي بتلمعي بيه الفواكه لما بتعملي تورته، عشان خاطر جل التلميع ده بيحافظ على لون الفاكهه معاكي ما يسودش معاكي. العبوه دي كنت بشتريها الاول ب5 جنيه، دلوقتي بقيت بشتريها ب8 جنيه، يعني زادت 3 جنيه. معانا كمان ده محسن الكيك. طبعا العلبه دي كنت الاول بشتريها ب5 جنيه، دلوقتي بقيت بشتريها ديت شاريها ب10 جنيه العلبه. جايبه علبتين اتنين ب20 جنيه. لو انتي حابه بقى تجيبي كميات كبيره نص كيلو او كيلو بتشتريه عادي، بس انا بحب دايما اجيب العبوه الصغيره. دي برضو اشكال كده روزيتات كده بعجينة السكر بتجيبيها برضو. ده العلبة فيها 3 وحدات، بتحطيها بقى لو تعملي تورتية عجينة السكر بتبقى شكلها حلو قوي برضو على التورتة. دي فيها 3 اشكال الشكل ده كده. العلبة ديت ب20 جنيه، بس انا حاسة انها غالية شوية برضو ب20 جنيه. بس برضو بعد ما جبتها كده لقيت في حتت متكسرة فيها، فمش عارفة بقى ممكن ابدلها وممكن ما ابدلهاش. نوع النوتيلا ده بقى انا كنت بجيب دايما اللي هو النوع النوتيلا العادي. النوتيلا ده اسمها كوكوتيلا، بس هو الراجل اللي باع لي قال لي نوعها حلوة قوي ومسحوبة وخديها وعلى ضمانتي، انا اول مرة اجربها ان شاء الله اجربها برضو واقول لكم نوعيتها. ده كيلو ب70 جنيه. معايا بقى ورق الفاكيوم ده المتر منه ب5 جنيه. كان الاول المتر منه برضو ب3 جنيه، يعني غالي برضو 2 جنيه. كل حاجة بقى غلت ولعت نار بصراحة، انا اتصدمت من الاسعار اللي انا اشتريتها المرة دي. ده شوكولاتة فيينا سادة، ده القالب ده 2 كيلو ونص. ال2 كيلو ونص دولت بكام؟ ب175 جنيه. بقطعها بقى مكعبات كده واشيلها في علبة، وكل ما بحتاج مكعب كده بطلعه. هي 2 كيلو ونص. تمام. طبعا الحاجات ديت بتشتريها من محلات حلواني، يعني مينفعش تشتريها بقى من عطار من سوبر ماركت، لان العطار الحاجات دي مبتبقاش مسحوبة من عنده قد كده. ندخل بقى على الكريمة بتاعتنا اللي اتصدمت من السعر بتاعها لما شفتها. الكريمة الكيلو منها ب175، أنا جبت كيلو بس جبت نصين اتنين. طبعا كانت الأول ب100 حاجة و50، 158، دلوقتي بقت ب175 جنيه الكيلو. أنا اتصدمت بجد فعلا يعني من الأسعار المرة دي. ده كده 2 كيلو، جايبة كل نص لوحده. هندخل بقى على الاسبونج بتاعنا ده، أنا جايبة اسبونج فانيليا واسبونج شوكولاتة. اسبونج الفانيليا بتاعنا أنا جايبة برضو كل كيسة فيها 2 كيلو ونص. الكيلو سبونج الفانيليا ب36 جنيه ونص الكيلو. تمام. طبعا سبونج الكاكاو بيبقى اغلى من سبونج الفانيليا. انا جايبه كده 5 كيلو. انا كان نفسي اجيب شكارة بس لقيت الاسعار غليت اوي، اتصدمت من الاسعار فجبت 5 كيلو من كل نوع. ده 5 كيلو سبونج فانيليا زي ما قلت لكم، الكيلو ب36 جنيه ونص. ده سبونج الكاكاو بيبقى اغلى من سبونج الفانيليا. سبونج الكاكاو الكيلو ب51 جنيه. جايبه برضو كل كيسة فيها 2 كيلو ونص، يعني سبونج الكاكاو بيبقى اغلى من سبونج الفانيليا. كده جبت 5 كيلو من كل نوع. جبت كمان ده كده ربع كيلو من النشا. ربع كيلو من النشا جايباه ب14 جنيه، غلا برضو 2 جنيه.
معايا كمان ده كريمة البسري، انا جايبه ربع كيلو. طبعا كريمة البسري ديت بتبقى حلوه جدا جدا في حشو التورت. لما بتعملي كريم جانتيه بتضيفي معلقتين اتنين عليها، بيعزز لك الطعم، بيخلي الكريمه معاكي طعمها حلو قوي. ده الكيلو منها ب100 جنيه، جبت ربع كيلو ب25. وده ترانسفير برضو كنت بجيبها ب3 بقت ب5 جنيه، غليت 2 جنيه. هنجيب بقى الأعداد دي طبعا ملهاش سعر معين، ده بالكيلو. يعني الأولانية ديت الكرتون اللي بتبقى كبيرة ديت جايباها ب25 جنيه لوحدها. الألوان بقى، العادات الألوان ديت الاتنين ب11 جنيه 75. طبعا برضو بالكيلو، دول ب11 جنيه 75. أما الذهبي بقى اللي هو دولت المشوشرين دولت، طبعا دول بالكيلو، الكيلو منه ب50. برضو دول كمان الكيلو منه ب50. دي فرداني كده ب25 جنيه أو ب27 تقريبا، 27. وجبت برضو قعدتها هي مقاس 30 في 30. ده برضو بالكيلو، الكيلو تقريبا بحاجة و50، 58 جنيه. ودي برضو القعدة جبتها 35 في 35، ده برضو بالكيلو بحاجة و50. مفيش دولت بقى، دول بلاستيك كده. الواحدة كانت ب8 جنيه ونص أو ب9 ونص، مش مسكرة قوي. تقريبا هي كانت ب8 جنيه ونص. جبت 2 منها. تمام. كل بقى قاعدة من دولت جايبة العلبة بتاعتها طبعا، علشان لو عملتي اوردر ولا اي حاجة طبعا بتحطيه في العلبة بتاعته. العلب بقى بجد اللي صدمتني. عايزة اقول لكم العلبة بس مقاس الصغيرة ديت بتعمل 15 جنيه ونص. يعني الطبق الملون ده، القاعدة الملونة ديت مقاس 18. العلبة بتاعتها اللي هتحطي فيها التورتة ب18 جنيه ونص. بجد اتصدمت جدا جدا من العلب. قلت يا رب بس ألم حق التورتة اللي أنا هعملها. يا رب بس الأسعار تنزل شوية عشان خاطر كلنا نعرف نعيش، وربنا يرحمنا يا رب برحمته. أتمنى بقى يكون فيديو النهاردة عجبكم. يا ريت لو عجبكم الفيديو تشجعوني باللايك الجميل بتاعكم. ولو أول مرة تشوفوا القناة اشتركوا فيها وفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. أشكركم على المشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بحبكم في الله.